बहुत ज़्यादा हो गया, तसल्ली भी बरकत के लिए तिलावत करें इंशाअल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد